السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بون فوالا اليوم رانا لو 18 جور دو رمضان. ربي يتقبل الصيام وقيام الجميع ان شاء الله بمزيد من الاجر والمغفرة والثواب. Voilà, on assiste aux événements qui se passent en Égypte où pratiquement nous avons tous, en tout cas moi j'ai la crampe à l'estomac pour ce qui se passe en Égypte, où je voulais rendre un hommage particulier au peuple égyptien من مواطن جزائري بسيط. تحية خالصة للشعب المصري، تحية خالصة لعظمة الشعب المصري، لأن الشعب المصري راه يمدنا كالشعوب للشعوب العربية لا سيما درس في العزيمة، درس في الشجاعة، درس في النخوة. يعني كل الشعوب العربية أقولها يعني بكل فخر في هذه اللحظة. أنا إحساسي أنا أحس نفسي وكأني مصري والله العظيم. يعني الشعب المصري استرجع المقولة اللي كانوا دائما يقولوا باللي مصر أم الدنيا. مصر استرجعت مكانتها كأم الدنيا، واسترجعت مكانتها كأب العرب. تحية خالصة للشعب المصري رغم كل الاستفزازات، رغم كل الضحايا، رغم كل القتل، رغم كل التسفيح اللي قام به الكلب السيسي. ولكن رغم ذلك عزيمة شعب أكبر من البطش نتاعه، عزيمة شعب أكبر من الاستفزازات نتاعه. وعدوا بأنهم سوف تكون المقاومة نتاعهم مقاومة سلمية، حتى ولو استلزم الأمر أن الشعب المصري يستشهد بأكمله، لكنه سيستشهد بعزة وكرامة، وإلا يحيا بعزة وكرامة. يعني ما وجدتش واش نقول والله العظيم. الحديث يعجز عليه عنه الكلام. هذه واحدة. ثاني شيء، هذا الشيء ذكرني بالثورة اللي قام بها الشعب الجزائري، لأنها كانت ثورة، ولكن يمكن الظروف الملائمة ما كانتش. ونشوفوا لا سيميليتود اللي ما بين رؤوس الجيش المصري ورؤوس الجيش الجزائري نفس الشيء. ناس اللي فكروش هم التبن، واللي راهم عارفين بأن الشعب إذا استرجع المكانة نتاعه واسترجع السلطة نتاعه واسترجع القوة نتاعه، أولا ببدء سيحاسبهم. وعنده ما يحاسب، لا من جهة التقتيل، لا من جهة التهجير، لا من جهة الخطف، لا من جهة النهب، لا من جهة السرقة، لا من جهة الاختلاس، لا من جهة الفساد. عنده ما يحاسب. وكل هذه الرؤوس الخامجة ماذا بيها الشعب يقعد في الإطار اللي راه فيه درك. يعني في الأول كانوا الناس تحكي على إخوان، ما قال إخوان كما في الحقبة وكلونا، في الحقبة نتاع الجزائر وكلونا الطبخة اللي طبخوها. وتقريبا معظم الشعب الجزائري، اللهم اللي كان منحاز للفيس اللي كان عنده هذه القناعة، ولكن معظم الشعب الجزائري كلا الطبخة الكاذبة نتاع لي جينيرو جينوسيدار.
اللي نتمنى من ربي يخلصهم في الدنيا قبل الاخره. نفس الطبخه وكلوها لنا. ونجحوا في الاستفزاز، نجحوا انهم يستفزوا الشباب الجزائري الثائر، نجحوا انهم يستفزوه ويطلعوه للجبال. ولكن الشعب المصري يمكن انه قرأ من التجربة الجزائرية، وقرأ على يد احسن المعلمين القادة اللي راهم في المنصات في ربيع العدوية وما الى ذلك. والله يا ربي يبارك فيكم ان شاء الله، يا ربي يبارك لكم ويبارك فيكم، وربي يبارك للشعب المصري ويبارك فيه، لأنه تجربة الشعب المصري إذا نجحت فهي طاقة خير لكل الشعوب العربية. وإذا فشل الشعب المصري في التجربة نتاعه فهو إعدام لكل ثورات ولكل الشعوب العربية. المطبلين والمهللين والمزمرين راح يرفدوا من هذا الفشل ذريعة باش يكموا أفواه الشعوب نتاعهم، باش أول ما ناس ينوضوا يتحدثوا باسم التغيير من هذا الحالة المزرية اللي راح يعيشها العالم العربي وبالأخص الجزائر، رغم الثراء نتاعها. أول ذريعة تؤخذ علينا، راهم واخذوا علينا سوريا وراهم واخذوا علينا، ولكن احنا في انتظار التجربة المصرية أكثر من أي تجربة أخرى. وإذا فشلت التجربة وانزاح الشعب المصري إلى العنف، التقتيل ما في شك، هما مقتلين، لأن الجيش هو اللي بيده السلاح مش الشعب. حتى ولو كان بيد الشعب السلاح، ليس هناك أي مقياس، لا يقاس دبابات وطائرات وهليكوبترات وصواريخ، ولا يقاس بقطع مشتى هكوها. ودرك شكون هو الإرهابي؟ من هم الإرهاب؟ بس يا السيسي لعنك الله ينعلك في الدنيا وفي الآخرة. شكون هو الإرهاب؟ شكون اللي راه يرهب في الشعب نتاعه ويقتل فيه بقلب بارد؟ نظن باللي انت تكون قريت في مدرسة نزار، خالد نزار والتوفيق وقنيزية وما إلى ذلك. يكون عندكم الدم. وبالمناسبة تاني مدابية هكا رسالة les concierges. Je remercie un ami sur YouTube qui a trouvé ce mot qui convient le plus parfaitement. Le conciergeat نتاع اليوتيوب. Je leur dis que tous vos alibis pour essayer soi-disant de faire taire, vous n'êtes pas en train d'écouter الزلزال اللي راه واقع. الزلزال اللي راه واقع من شدة القهر، من شدة الظلم، من شدة الحقرة، من شدة الاختلاس، من شدة الفساد، من شدة الجوع، من شدة التهميش. إلا ما راكوش حاسين بيه راه قريب. Réglez-vous jauge de profondeur, ça va vous permettre de prendre les bonnes mesures. ربي يوفق الشعب المصري، ربي يوفق الشعب المصري، ربي يوفق الشعب المصري على القضاء على الظلم. ربي يوفقه يا ربي، يا رب استجب لدعوة صائم يا رب. ونطلب من كل جزائري يدعي دعوة حق للشعب المصري. نجاح الشعب المصري هو نجاح الأمة العربية، وفشل الشعب المصري لا سيما في التجربة هذه هو فشل كل التجارب أيا كانت. هذا هو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.